باش نبداو السيتاسيون دي لوكو كوميرسيو اللي دخلوا وعملوا لانسكري في سيت ويب او جو تروف بوانتيان اللي كيما قلنا راهو مكسر الدنيا كيما يقول الواحد بالمصري. دونك اني ومحمد وسي محمد جمل باش نبداو مع بعضنا ونبداو بالمستير. احنا لازمنا ننساوش ونقولوا اللي رانا احنا ماناش كان في المستير. فوالا او جو تروف وصل بين وصل الجمعه هذه جمال قصر هلال المهدي فوالا اون فيت برشا وليست قاعد يقدم ولا تبارك الله ما شاء الله. دونك ان شاء الله الناس الكل باش تكونوا فرحانين كي تعملوا لانسكري وتعجبكم الخدمه اكيد. وباش نبداو بالمسير كيما قلت لكم باش نمشيو هنا قراب يعني متاكد اليوم قاعدين تو يسمعوا فينا. دونك تحيه لكم الناس الكل واحد اللي قاعدين يسمعوا في البوندا فيم 1.5 106.9 ويسمعوا توا في روبريك او جو تروف. باش نمشيو لحومه الترافلسيه في المستير ونبداو بسونتر دو فورماسيون سمارت ليرنينغ اللي دخل معانا وعمل لانسكري اللي هو بحث الباتيسيري في حومه الترابلسيه. نمشيو للبيجوتوري العواتي وين نلقاو فونت اي ريباراسيون دي ارتيكل اون اور ارجون. دونك تلقاو غادي اي حاجه تلوجوا عليها اذهب بالفضه البلاكيور اي حاجه تلوجوا عليها تلقاوها غادي. نمشيو ونكملوا في حومه الترابلسيه نمشيو لنيفرتيتي بارفان. دونك اي حاجه تلوجوا عليه اي بارفان تلوجوا عليها اي نوع هكا مهبلكم ما لقيتوش وين نجموا تمشيو نيفرتيتي تلقاوها اون فاس دو كافي القبه البلار. دونك تمشيو غاديكيه وتاخذوا البارفان اللي تحبوا عليها. من الترابلسيه نمشيو للصح جابر عندنا جاردان اغونسيال اون فيت جاردان دونفون حاجه خرق العاده بدات تعمل في الفيرتشر نتاعها كلاس ميزينا لي فورماتور نتاعها زاد امبيكابل. فوالا عندنا كافي اكادير منستير وسيس في ساحه 3 اوت بري لي كافي مودرن فيه كل متطلبات ليتيديون او للعباد ولا الفامي. فوالا نمشيو للكورنيش وين نلقاو بارفومري بون بري اللي زاد عملت لانسكري تلقاو توسكي البرودوي كوزميتيك. دونك نجموا تمشيو وتعملوا طلع عليها. من الكورنيش نمشيو لرود دو لا فاليز عندنا اسباس حميده كوافيور ايستيك ماكياج ايبيلاسيون كل ما يهم لا بوتي دو لا فام. دونك من الفاليز ميسي جو دورون بلاصه. دونك من الفاليز باش نمشيو لليركات وين نلقاو جاردان دونفون ديزني المونستير اللي هي تلقاوها غاديك بالحق المديره محليها وكس صغيرات. وديما الحاجه سبيسيال في الجاردان دونفون هذه اللي هي اللي ابار لي بلاس ليميتي اللي هي تدلل الصغيرات نتاعها ديما يعملوا دي كروازير ديما يخرجوا ديما يعملوا برشا حاجات يحبوها. مازلنا واصلين في الاركات وين باش نمشيو لاجونس دو فواياج تشاو ترافل تونيزيا تلقاو مدام رشيده تبارك الله عليها. دونك à votre service. دونك نمشيو نواصلوا في الاركات. من الاركات نتعداو ولا محمد الاركات تجي ما نجموش نتعداو من غير ما نقولوا اوتو يكول عادل العوينات وين تلقاو مسيو عادل غاديكيه تنجموا تاخذوا البرمي بسهوله بصراحه بحذاها. نمشيو من الاركات بروفيسيونيل ولا من الاركات نتعداو ولا الغرة جوان اللي عندنا صالون احسن العرايس دو كوافيور ايستيك. احسن العرايس دو كوافيور ايستيك مختصه في كل ما هو تجميل. من بعد نتعداو نلقاو سوبريت فرح بري دو لوتيل فاطمه بورقيبه. فوالا دونك بحذا لوبيتال فاطمه بورقيبه تلقاو سيبريت فرح من غرة جوان. باش نمشيو لسقانس ونمشيو لجاردان دونفون كاليميرو. تفكروا يا حاصر على جو كاليميرو لي ديسان انيمي. دونك هاكا لقيتهم في جاردان دونفون هذه اللي هي في حي الرياض في بير لحلو بحذا ليكول بريمير نتاع سقانس العمران المستير. وبحذاهم قد معناها في نفس الزون في سقانس نمشيو نلقاو ماجيك كالر تونيزيا اللي هو فونت بانتور ديكوراسيون وديكوراتيف ايطاليان واللي موجود في شارع ابن الجزار سقانس بجنب الجارد ناسيونال. فوالا من سقانس نتعداو ريو سالم حي سالم عندنا في ايكول بريفي ليسي دي فورماسيون اون فاس لا ستاسيون دو لواج جمال مكنين قصيبه المدينه. فوالا ايسي دو فورماسيون ايسي السونتر دايره وتحفون على الاخر نجموا تلقاو اي معناها سبيسياليتي سورتو الانفورماتيك تلقاو غاديكيه. واون بليس الموقع نتاعو استراتيجي تعرف لواج ديريكت ما تضيعش ولا لاكار موجوده بحذاه. دونك ما تنساوش ايسي فورماسيون. نمشيو لليرسيس نمشيو للاوتو ايكول سليم مرموش اللي هي مقابله ليسي جون في ليسي بورقيبه. دونك الناس الكل اللي يحب يعمل يعدي البيرمي وتم اسوام فما زاد فوالا فما دي بروموسيون. دونك جوست تمشيو لوتو ايكول سليم مرموش في الارسيس مازلنا مواصلين وين نمشيو للسوسيتي ايزوفليكس المستير واللي هي تبيع توسكي ارتيكل سانيتير شوفاج سنترال اي حاجه تلوجوا عليها في الباتيمون. دونك تمشيو البحث
ايزوفليكس المستير. من الرسيس نمشيو للريزوتونس المرابطين فوالا صالون كريب اي غوفري سبيسياليتي تو سكي كريب إيغوف دونك بري دو فاك دو دونتير هذه حاجه سبيسيفيك يعني كي عملت ليتيديونات هكا يمشيو ديريكت يعملوا بتي ديج غادي الغوف نتاعهم والكريب كل شيء فوالا. نمشيو للزون نتاع الفاكولتي دونتير ونمشيو لباتسري فاليريا اللي هي موجوده في عماره نوردين مقابله قد الفاكره وما عندكمش كيفاش تضيعوا هنا. دونك عنده بالحق حلويات صفاقسيه تحفونه على الاخر. دونك سنه عطيه تحيه لها الباتسري نتاعها. دونك تنجم حتى على فكره الباتسري فاليريا راهم يعملوا زاده فورماسيون في الباتسري معناها اذا كنت تحب بك تتعلم طيب الحلو وتعمل حلو وحدك نجم تمشي بحذا سنه وتعلمك على كيفك. ميزنا مواصلين نتعداو لافينيو محمد محلى سوبريت ميني بري مونستير. اما قبلها ما نجمش نمشيو من غير ما نقولوا فيستا لندن اللي هي كافي روستو وباتيسري مقابله فاكولتي دونتير اللي بالحق ماكلتها بنينه وتنجموا تاخذوا البوز يا جماعه يا جماعه الدونتير حتى الجماعه الكل اي واحد باش يتعدى من غاديكيه اقرب بلاصه ليكم تلقاو فيستا ان لندن. نمشيو تو بحث فاكولتي دونتير ولا نمشيو زاد المحمد محل محمد محل اللي نشكر ياسر اللي هي سوبريت اللي دخلت معنا سوبريت ميني بري مونستير. نشكر كل ما هو سوبريت كل ما هو جزار كل ما هو خضار كل ما هما ناس كيما هذا مشجعوا شجعوا رواحهم باش يدخلوا في اوجو ترو باش يكون لومبلاسمون نتاعهم فيزيبل بور تو الموند. فوالا نمشيو للشارع عشاد اللي قليله وين نلقاو فري تايم اللي تلقى فري تايم مونستير ايكول ديتود وغاردوري سكولير اللي هي جوست بجنب الفارماسي دو نوي. دونك تلوجوا على غاردوري فوالا تلقاو في اوجو ترو تلقاو فري تايم المونستير. ميزنا مواصلين وتلقاو بحذها دار الشيشه اللي هي فون تو سكي بالنسبه لدار الشيشه حاجه خارقه للعاده حاجه كيما ما شفتهاش في تونس صدقني حاجه كيما سيستم تراديسيونيل يعني كل شيء ديجا كل ما هو متطلبات الشيشه من فوق اللوطه يعني كل ما هو مختص ديجا لي ريستو لي كافي يقضيو من عندها دار الشيشه معروفه ياسر افيك ان بون ديكور فوالا. دونك نمشيو البالاس اللي بجنب البلاس دو لاغار فوالا نلقاو السريحه بارفيوم دو لاغار بارفيوم اللي هو يخدم توسكي كوسميتيك اكسسوار وبارفيوم بارفيومري تحفونه ياسر تلقاو جوست بحذا لاغار. نمشيو لشارع المغرب او فوالا شفت بالفستير تلقى كل شيء. نمشيو للمغرب وين تلقاو بوتيك ميسا اللي هي فونت دي فيتمون بور فام وحاجه مزيانه وعلى مود وبسوام اكيد معقولين وفي متناول الناس الكل. نمشيو من لافينيو طيب المهيري باش نلقاو ارشيبو اركيتكتور دانتيريور ايموبليير رحيم ابارتمون 01. زاد الناس تحكي نشكر برشا كل ما هو اركيتكت كل ما هو محامي دخل معنا في اللومبلاسمون نتاعو باش يكون لومبلاسمون دون او جي تروف وهذا يسهل على كل فيزيتور ان شاء الله ولا زاير او جي تروف باش يلقى كل المتطلبات نتاعو. باش نمشيو نرجعوا للبلاد العربي لخاطر ما نجموش نتعداو من غير ما نعرفوا والا نقولوا على القهوه قبه البلار اللي هي معروفه تبارك الله. دونك قبه البلار عملت لانسيكري معنا زاده في سيت او جو تروف بوينتين. تحيه للناس الكل اللي تعرفها واللي تقعد فيها وباش تزيد تعمل عليها بون كيف واللي ما يعرفهاش تو باش يولي يعرفها اترافير او جو تروف. يمشيو جوست يكتبوا www.ojoutrouve.tn ويلقاو لي كليون الكل نتاعنا. دونك باش نواصلوا باش نمشيو لنكي لافينيو كومباتون سوبريم طريق القروان اللي هو السلمى سونتر. فوالا باش نلقاو فيه صالون دو تي توريفيل اي سورتو صالون دو تي توريفيل ما كنتش نعرفها حتى كنت نتعدى من صحيح نتعداو من نتعدى من ما تراهيش بعد كي دخلت للصالون دو تي الغادي وشفت لومبيونس وشفت الجو وشفت العباد اللي غادي كي فريمون حاجه خارقه العاده وننصح كل حد باش يمشي يعمل بتي ديج غادي ينطلق الخدمه نتاعو ولا يمشي يرتاح مخه ولا يمشي ويريفز ديجا لي ستوديونات الكل يلوجوا على بلاصه كي من التوريفيل صالون دي تي. دونك نمشيو ايموبل محله مقابله كوارجي. دونك كوارجي ديجا هو دخل معنا. دونك نلقاو ايكول دو لا كونفيونس اللي هي ايكول دي لونغ اسيستانس ديتود. بالحق معناها الثقه لهنا موجوده على خاطر غاديكيه تلقاو حاجه تحفونا ياسر. تلقاو بالحق المعلمين ولا لا ديريكتريس تحفونا على الاخر. دونك يفرحوا بصغاركم على الاخر. في نفس الايموبل تلقاو ايكول دو فورماسيون دو توريزم اللي هي سيترا اللي معروفه على الاخر تعمل فورماسيون في التوريزم في اللونغ في الانفورماتيك دو جيستيون في الكويزين في الريسبسيون وفي مجالات اخرين متعدين. دونك ما عليكم كان تمشيوا للادريس هذيا وتشوفوا اكثر ديتاي تلقاوهم زاد على اوجو تروف خاطر عندها
ميني سيت ويب موجود في او جو تروف. وما ننساوش زاد البوت اوسي اللي تدخلوا على الباج او جو تروف وتحكيوا مع البوت على اي امبلاسمون يجاوبكم البوت يفدلك معاكم البوت سلون تو لي امبلاسمون. ما ننساوش زاد اللي كاين دغيغ سونتر حجار عندنا كورجي اللي هو اون فاس دو ايموبل محل معناها صح. البوتيك كورجي ان فيت اللي هو ان بوتيك دو سبور فيه كل متطلبات الكوارجي ولا مش الكوارجي، اللي يحب يلبس اللي يحب حاجه كلاس يقع عند الكوارجي. فوالا نمشيو الباب الغربي شارع محمد بورقيبه وين نلقاو بوتيك فتح فونت بريت ابورتي بور اوم اللي تلقاو غاديكيه فتاح اللي هو شهيره الطفل اللي معناها تحيه ليها شهيره سليته ما نعرفش اللي في المستير. عندنا الشهره هذه في تونس بالحكي احنا راهو في تونس كامله عندنا يا شويشه يا سليته. دونك سليته تلقاو غاديكا تلقاو عنده برشا حوايج نتاع اولاد تحفونين على الاخر وهو راهو جوست بجنب ماشي تعمل في قهوه ماشي في ماشي قبة البلار تلقاه بجنبك راهو بجنبك تلقى البوتيك الفتح. شكون ما يعرفش صالون دو تي الحبايب اللي هي موجوده في رو دو لونفيرونمون. صالون دو تي الحبايب فيها كل ما يتطلب زاد الهكاك البوز كل ما هي اكسبريس كل ما هي واحد باش يعمل بوز ولا باش يعمل ديتونت يقع في صالون دو تي الحبايب. قلنا رانا ماشيين قصر هلال يا جماعه يا هلاليه تحيه ليكم واحد وتحيه للناس اللي عملت لانسكري من المره الاولى كي جيناهم الغادي قصر هلال وفرحوا بينا. دونك ماذا بينا نشوفوا اقبال اكثر في قصر هلال. احنا باش نرجعوا لكم راهو وجو تروف باش ترجع لقصر هلال اكيد. محمد احنا باش نبداو بقصر هلال افونيو الحبيب بورقيبه. فوالا اول طريق معروف في قصر هلال هو شارع الحبيب بورقيبه اللي هو موجود في معناها تحيه لقصر هلال الكل. صراحه نشكرهم برشا اللي دخلوا معنا واللي شجعوا اوجو تروف مالغري كو ما اوجو تروف دخلت اول مره عندهم وصار قبال كبير من عندهم ودخلوا معنا يعطيهم الصحه. باش نمشيو الاول بلاصه اللي هي ريما شوب اللي هو موجود في جالوري الهاني اللي هي معروفه غادي بكل زي الهاني اللي مقابله كارفور بورتي بور فام كل ما هو كل شيء عنده امبورتي. فوالا دونك ريما شوب ما تنساوش الادريس نتاعها اللي هي موجوده في كوليزي الهاني مقابله كارفور قصر هلال. في نفس البلاصه تمشيو تلقاو بوان ديليغونس اللي هي لوكاسيون دو روب سواري اي قفات معناها اي كوفتون. دونك القفات الكل تلقاو موجودين في كوان ديليغونس حاجه ماروكان مزيانه على الاخر. نمشيو ونواصلوا موجودين اسباس البهجه لوكاسيون دو روب سواري مارياج في كوليزي الهنا اون فاس دو كارفور قصر هلال. نفس احنا مازلنا شوف تبارك الله في نفس الادريس الناس الكل تشجع بعضها والناس الكل عملت لانسكري في السيت نتاعنا. دونك ما تنساوش ليسباس بهجه اللي تلقاو غاديك برشا حاجات مزيانين ونوفيل كوليكسيون. ما ننساوش زاد القفطان المغربي شي ادريس مغربي هو مغربي 100% وفرحت المغربي فوالا كل شيء مغربي. معناها انتم باش تمشيو تلقاو الصوره معناها تلقاو عباد برو تلقاو عباد هما اللي جابوا القفاط لتونس اللي هما معروف. والحاجه الباهيه بار انهم جابوا يعملوا لا فونت ويعملوا لا كرياسيون لا فونت لا كرياسيون سور ميزور نتاع القفاط اي لو كوستيم للرجال زاد اوسي. الحاجه الباهيه اللي في ادريس كل ما تمشيو غادي يفرح بيكم راجل محلاه على الاخر. دونك تنجموا تمشيو تعملوا طلع عليه ونحب هكا ابار المغاربه نحبكم الكل التوانسه الكل يتشجعوا كيما ادريس المغربي وين تلقاو عنده القفات بالحق تحفولين على الاخر. مازلنا مواصلين ونمشيو الاكوابيلا. فوالا اكوابيلا ليدي سبا اللي هي موجوده في عماره السلام 2 اون فاس دو سونيت. حاجه خارقه للعاده وفيها بالحق اللي يحب يعمل بيانيتر ولا يحب يعمل ريلوكينغ ولا يحب يرتاح يمشي للسونتر هذا يفيزيت لو سونتر في كل متطلبات الرفاهيه. اكوابيلا ليدي سبا ما تنساوش الادريس هذيا تمشيوا لها وتعملوا غادي بون كيف يفرحوا بيكم البنات ديجا خوله وخلود مانيش غلطه خوله وخلود تلقاو ما ننساوش جاوا معايا انفيتي تبارك الله. دونك من قصر هلال وين باش نمشيو يا محمد؟ باش نمشيو للمهديه. احنا زرنا المهديه عاود زرناها وما نجمناش ما نرجعوا لهاش. بصراحه يعني كلمونا هما من المهديه قلنا اون في فيغ لانسكريبسيون قبل حتى ما نمشيو لهم هذا. دونك نمشيو المدام عايده مدام عايده شليفه اون فاس دو موسكي مقابل الجامع. فوالا شليفه في مهديه نلقاو مدام عايده مرة تحفونه على الاخر اللي هي سبيسياليتي في لورغانيزاسيون دي فواياج ماشي للجزائر بعد حتى تسالوا مدام عايده الجزائر اللي تعمل توسكي اورغانيزاسيون دي فواياج حتى الرحلات اللي في تونس معناها تهزكم للجنوب تهزكم للبنزر تهزكم للتبرقه وين ما تحبوا تمشيو مختصه في توسكي اورغانيزاسيون فاميليال ولا مدام عايده تحيه ليها. دونك من المهديه مدام عايده فرحت بينا احنا فرحنا بها. دونك باش نمشيو من المهديه الجمال فوالا
جمال وذي الكل. اني بصراحه تحيه مره اخرى لسفيان وشويشه، ما نجمش ننسى الاسم هذا والتربيجات هذوما. دونك تحيه مره اخرى لسفيان وشويشه ولجماعه جمال الكل، تحيه ليهم. وين باش نمشي؟ حي الامان اون فاس دو لا ديسبونسير. ديسبونسير جمال. فوالا نلقاو استوديو حمادي عبيد لي فوتوغراف لا كرياسيون دو مونتاج، كل ما هو مختص في توسكي فوتوغرافي. عندكم عرس لي سيونس فوتو عرس حتى لي سيونس فوتو بروفيسيونيل يخدمهم استوديو حمادي. فوالا حمادي عبيد استوديو، ردوا بالكم موجود كان في جمال. دونك باش نمشيو لحي الوفاق بحذا دار الشباب. فوالا دار الشباب جمال، وين نلقاو بيرفكت بوب. فوالا كرياسيون دي زافيش بوبليسيتير وديكوراسيون تلقاوها كان عند بيرفكت، وتطلع بالحق بيرفكت غادي جاي خاطر معروفه بيرفكت بوب في جمال. من الكرياسيون حتى رياليزاسيون. فوالا نمشيو لشارع الحبيب بورقيبه بحذا الرون بوان بني حسان زار مدين في جمال، وين نلقاو بيج بوس. فوالا من الاسم انت تشوف بيج بوس في جمال اللي هو فونت بريت ابورتي تورك، معناها فيتمون اسبادري كل ما هي حاجه دو مارك. والحاجه الباهيه اللي هو الجرون تاي موجودين الكل، معناها ديجا تلقاو عنده وكاسكيت اوريجينال معناتها من السمول حتى الجرون تاي، وفونت على كارت. الحاجه الباهيه فيها اللي هو في بيج بوس وهذه الحاجه اللي قال بربي انسيستولي عليها اللي هو يعمل فونت على كارت، يعني حتى لو كان ما عندكش هو عنده لاباراي دو كارت انك تنجم تشري من عنده افيك لا كارت. نمشيو الكيلومتر 2 هذوما يعجبوني، كيلومتر 2 طريق جمال بني حسان. وين نلقاو قمر شوروم. قمر شوروم اللي هي فيها الماربر الرخام، اي حاجه تلوج عليها زليز البارتير، اي حاجه تلوج عليها تلقاوها في شوروم قمر. يعني باش نقولها بصراحه هي شوروم قمر وهي قمر، هي برك الله قمر من جمال. شوف اش ناخذوا كار ولا تاكسي نمشيو على ساقينا جو تحب. لا نمشيو فوتينغ من جمال. هو نمشيو الاقرب، من نمشيو لقصيبه المديوني خاطر قراب. دونك باش نمشيو لدراجيتيري منو اللي هي تعمل الارتيكل دراجيل بالحق، مرا تحفونه على الاخر تخدم لكم اي حاجه بك عامله عليه بونكي نتاعها في 18 جانفي 1952 قصيبه المديوني اللي هي تقريبا الطريق نتاع سانسيلا معروفه ياسر في قصيبه المديوني. ولا في حومه جبل اكزاكتومون. سهله الحومه هذه تعمل في ديزارتيكل دي كادو ودراجوري حاجه خارقه للعاده سور ميزور، يعني حاجه والكونسيبسيون اللي عندك هي تعملها لك. به من قصيبه المديوني باش ناخذوا الكار خاطر بعيده بصراحه ناخذوا الكار ونمشيو لسوسه ونمشيو لا سونيا مانجر جولد ارفيا ناتور. اللي هي لاسوسيا ريفيا رو ايمان مسلم الخزامه ويست سوس. دونك خزامه شرقيه في سوسه تلقاو لا سونيا مانجر جولد. مدام سونيا هي مختصه في توسكي لي برودوي دي ارفيا ناتورال، حاجه خارقه العاده دي بون جام. الاسباس نتاعها فيه كل المتطلبات، يعني بطبيعتك تمشي غادي ما توحلش تروح كامل بالبرودوي نتاعك. دونك هذم ما شاء الله. دونك لي لوكو كوميرسيو اللي عملوا لانسكري في سيت ويب او جو تروف. ميرسي بوكو سي محمد جمل، واكيد باش نتلقاو كيما كل عاده كل نهار سبت في ريبات ماغ في روبريك او جو تروف.